السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا بكم أعزائي في هذا الدرس الذي هو استكمال لسلسلة شرح معادلات الإكسل. سوف نتعرف في هذا الفيديو على دالة الإف، حيث تعتبر دالة الإف من أهم الدوال والأكثر استخداما في برنامج الإكسل. لدالة الإف ثلاثة عناصر يجب وضعها بين أقواس. مثلا هنا إذا قمت بكتابة يساوي إف وفتح قوس المعادلة، لدينا ثلاثة عناصر. العنصر الأول وهو اللوجيكال تيست، وهو الشرط الذي أريد اختباره. عند وضع فاصلة ينقلني إلى الخيار الثاني وهو الفاليو اف ترو، والمقصود هو هنا النتيجة في حال تحقق الشرط هنا. أي إذا تحقق شرطي هنا في اللوجيكال تيست، ماذا تريد أن أضع؟ يجب أن أضعه هنا مثلا ناجح أو راسب، أو أضع رقم معين أو إجراء معادلة معينة. وهنا value of false في حال عدم تحقق الشرط في البداية. نذهب للتطبيق العملي مباشرة. لدينا هنا أسماء الطلاب والعلامات. أريد وضع النتائج. كما نلاحظ هنا أريد وضع ناجح إذا كان المجموع أكبر أو يساوي 60، أي إذا كانت هذه الخلية أكبر أو تساوي 60 يجب أن أضع هنا في هذه الخلية ناجح، وإذا كانت أصغر من 60 يجب أن يظهر النتيجة هنا راسب. أقوم بفتح يساوي ثم أكتب معادلة F ثم أفتح القوس. الشرط الأول Logical Test. الشرط أريد اختبار هذه الخلية، هل هذه الخلية كما نلاحظ هنا أكبر أو يساوي 60؟ أستطيع ضغط مباشرة أكبر من 59 أو أكبر أو يساوي 60. أي إذا كانت هذه الخلية أكبر أو تساوي 60 أضغط على فاصلة. ماذا تريد أن أضع؟ أريد أن أضع النتيجة ناجح. طبعا هنا ملاحظة يجب وضعها بين إشارتي تنصيص، لأن النص في برنامج الإكسل يحتاج إلى إشارتي تنصيص. أضع كلمة ناجح ثم أضع فاصلة. value of false في حال عدم تحقق هذا الشرط ماذا تريد أن أضع؟ أضع أيضا بين إشارتي تنصيص راسب، ثم أغلق القوس وأضغط على انتر. كما نلاحظ هنا هذه الخلية أكبر من 60، أكبر أو تساوي 60، لذلك أرجع النتيجة هنا ناجح. أقوم بالسحب بمقبض التعبئة إلى الأسفل أو ضغطتين بشكل سريع لتعميم النتائج. كما نلاحظ هنا راسب وهنا راسب، أما باقي الخلايا ناجح لأنها أكبر أو تساوي 60. أستطيع وضع المعادلة بطريقة أخرى. إرجاع هذه الخلايا، أضع يساوي معادلة الإف. أريد أيضا اختبار هذه الخلية إذا كانت أكبر أو تساوي 59. ماذا تريد أن أضع؟ أريد وضع هذه الخلية. طبعا هنا يجب تثبيت هذه الخلية، لأنه عند السحب إلى الأسفل يجب أن تبقى هذه الخلية ثابتة. أضع فن F4. طبعا سأترك لكم رابط درس شرح تثبيت الخلايا في وصف هذا الفيديو. ثم أضع فاصلة. في حال عدم تحقق الشرط ماذا تريد أن أضع؟ أريد وضع هذه الخلية أيضا مع التثبيت. أغلق القوس ثم أضغط على انتر. كما نلاحظ النتائج جميعها صحيحة. أنتقل لمثال آخر. هنا يجب أن نضع النتيجة جيد في تقييم الطالب إذا كانت نسبة المجموع أكبر أو تساوي 70%. طبعا هنا النسبة من المجموع الكامل، هنا المجموع الكامل، وهنا درجات الطلاب المجاميع، وهنا النسبة المئوية للمجموع من الإجمالي. إذا كانت هذه النسبة أكبر أو تساوي 70% يجب أن نضع هنا جيد، وإذا كانت أصغر من 70% يجب أن نضع النتيجة وسط. أضع يساوي F. أريد اختبار هذه الخلية إذا كانت أكبر أو تساوي 70%. طبعا إشارة الرمز بالمئة هي بالاختصار شيفت والرقم 5، ثم أضع فاصلة. طبعا هو هذا اللوجيكال تيست، ثم أضع فاصلة. إذا تحقق الشرط value of true ماذا تريد أن أضع؟ أريد أن أضع النتيجة جيد، كما تعلمنا بين إشارتي تنصيص. أضع فاصلة. في حال عدم تحقق هذا الشرط قم بوضع وسط، لأنها حصرا يجب أن تكون أصغر من 70%. أغلق القوس ثم أضغط على انتر، ثم أقوم بالسحب بمقبض التعبئة إلى الأسفل أو نقطتين بشكل سريع.
كما نلاحظ جميعها جيد لأنها أصغر من 70%. ولو وضعت بشكل يدوي أي خلية مثلا هنا لنفرض 50%، كما نلاحظ النتيجة وسط. المعادلة تعمل بشكل صحيح. وهنا تعلمنا أنه نستطيع حساب بمعادلة الإف أيا كانت النتائج، سواء كانت الخلايا رقمية أم نسب مئوية أو حتى النصية. لدينا هنا هذا المثال لموظفين مع طبيعة الدوام والراتب. أريد حساب الراتب الجديد. طبعا في حال كان الموظف يعمل بدوام كامل الزيادة 10% على هذا الراتب، وإذا كان يعمل بدوام جزئي الزيادة 5%. أقوم بوضع يساوي، أضع المعادلة F. إذا كانت هذه الخلية تساوي بين إشارتي تنصيص دوام كامل، أضع فاصلة. في حال تحقق هذا الشرط أن هذه الخلية تساوي دوام كامل، فقم بضرب هذه الخلية ب10% زائد الراتب ذاته. أضع فاصلة. في حال عدم تحقق هذا الشرط حصرا يجب أن يكون الموظف يعمل بدوام جزئي، فقم بوضع الراتب مضروبا ب5% زائد الراتب ذاته، ثم أغلق القوس، أضغط على انتر. كما نلاحظ النتائج صحيحة 100%. وهنا تعلمنا أن معادلة الإف تعمل بتحقق الشروط سواء كانت خلايا نصية أو نسب مئوية أو أرقام عادية. وأستطيع أيضا كتابة معادلات في حال تحقق الشرط أو عدم تحققه، أو وضع قيم نصية أو رقمية كما لاحظنا. طبعا أستطيع كتابة المعادلة بصيغة أخرى. أقوم بوضع هنا يساوي، أضع معادلة الإف، أقوم بفحص هذه الخلية. إذا كانت لا تساوي، طبعا الإشارتي الأصغر والأكبر مع بعضهما تساوي أو تعني لا تساوي. إذا كانت هذه الخلية لا تساوي بين إشارتي تنصيص دوام كامل، أضع فاصلة. إذا لا تساوي هذه الخلية دوام كامل فحصرا يجب أن تكون تساوي الدوام الجزئي. ماذا تريد أن أضع؟ قم بوضع الراتب مضروبا ب 5% زائد الراتب ذاته، ثم ضع فاصلة. إذا لم يكن كذلك فحصرا يجب أن تكون دوام كامل، فقم بوضع الراتب مضروبا ب10% زائد الراتب ذاته، ثم أغلق القوس، ثم أضغط على انتر. كما نلاحظ نفس النتائج بالضبط لكن بصيغة مختلفة. أعزائي، هذا كل ما لدينا في هذا الفيديو. شكرا لكم على المتابعة.